السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إخواني وأحبائي في المجموعة ديال كوكب الأفكار. مرحبا بكم جميع معنا إن شاء الله في فكرة جديدة وعلاج جديد إن شاء الله لواحد المرض اللي هو مرض العزل، مرض الكآبة. بين قوسين تتعرفوا مرض الكآبة راه واحد 70% ولا نخاف نقول نص المغرب كلهم داخل لهذا المرض هذا، نسأل الله السلامة والعافية. اللي كان مريض بهذا المرض هذا الله يشافيه، واللي كان صحيح بصحيحته اللهم عافيه ويحمد الله ويشكره على هذه الصحيحة هذه، لأن هذا المرض هذا راه ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. كيكون الإنسان بخير وعلى خير وحتى كيطيح في هذا الواد هذا، واد صعيب. باش نشرحوا بعدا هذا المرض هذا ونفهموه. هذا المرض كيجي من الخلعة ومن الخوف، من الصدمات، من التوتر، ضغوطات في العمل، ضغوطات في البيت، في العائلة، ونطلب الله سبحانه وتعالى يعافي الجميع. الأغلبية ديال الناس كتجه للطب النفسي وكتاخذ الأدوية وكتستمر على داك التريتمون اللي تيخرج لها الطبيب. فأنا اليوم جبت لكم واحد التريتمون اللي هي بسيطة ما فيهاش الإدمان. كاين التروبتوفان نوغوبيان، هو مكمل غذائي، وكاين المغنيسيوم، وكاين الأوميغا 3. هادو ثلاثة الحوايج. ان شاء الله غادي نصيفط لكم العنوان ديال السيت ويب باش تاخذوا معلومات على هاد الادويه هادي ومنين ممكن تشريوها. فهاد الادويه هادي كتلعب واحد الدور، خصوصا هاد التروبتوفان. التروبتوفان هادي كتساهم باش ترجع نسبه السيروتونين في الدماغ، لان هاد السيروتونين هو السبب الرئيسي اللي كيدخل الانسان لهاد المتاهه. من كثرة ما كيوقعوا الصدمات كتنقص هاد الماده هادي في الراس، السيروتونين. والحمد لله هذا العلاج هذا علاج ما فيش الادمان. يقدر المريض يستعملو واحد المده ديال 6 شهور، من بعد يحبس التريتمون غيولي بخير. يحسبوا قطع التريتمون تدريجيا وغيولي بخير وعلى خير. ونتمنوا للجميع يكونوا بخير، ونتمنوا للجميع الشفاء العاجل ان شاء الله. غادي تلقاو معلومات في اسفل الفيديو على هذا العلاج هذا، وكنتمنوا الاخوان نهاركم وايامكم كلها مباركات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.